Chicken gyro، هالطبق المفضل عندي من المطبخ اليوناني. امبارح حضرنا ال pita bread، واليوم رح أورجيكم كيف تجهزوا هاي السندويشة الملغومة، كلها شغلات صحية. اللي بيميزها هو الزازيكي صوص أو بالعربي الخيار بلبن. منبلش بالدجاج. خلطة النقع مقاديرها كلها مكتوبة بال caption تحت. بنقطع الدجاج بشكل رفيع، وممكن تقطعوه مثل الشاورما، وبعدين بنتركهم منقوعين أقل شي ساعتين. ممكن تشووها جوا الفرن أو على الجريل، أو مثل ما عملت أنا على مقلاية أو cast iron. بسخنها كتير منيح، برش شوية زيت زيتون وبقلبهم. كل جهة تقريبا رح تحتاج 5 دقايق. ومنجهز الزاتزيكي صوص أو الخيار بلبن. بنبرش الخيار، بعدين بنعصره كتير منيح من المي، وبنخلطه مع باقي المقادير اللي هي لبن يوناني، شوية توم، عصرة ليمون، ورشة ملح، وأهم شي الشبت هو اللي بميزها وبيعطيها الطعم الصح. وهيك بتصير عنا السندويشة جاهزة. بتحطوا الخضار اللي بتحبوها، وصحتين وألف هنا.